السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لا configuration de base نتاع سانتوس. configuration config de base du serveur سانتوس. في اللوكان تاعنا حنا خدامين بسانتوس 7 مي سي لا ميم فاصون بالنسبه الى كنا خدامين بسانتوس 8 لان لا ديرنيير فيرسيون اكطوالمون راها سانتوس 8 مي سا ريفيان ميم. الوغ في هاد لا configuration de base شنو غادي نشوفوا؟ لا بروميير دو جوز اللي غادي نشوفوها غادي نشوفوا كومون رونومي يعني ولا changer يعني comment changer le nom de la machine في لو كان تاعنا de la machine virtuelle de la VM voilà اللي هي سانتوس. تاني حاجة غادي نشوفوا comment désactiver SE Linux. ال SE Linux c'est une protection خاصة في la famille تاع Red Hat, سانتوس و فيدورا. نقدر نقولوا بحال بارفو مي هو عنده اون فاصون ان بو ديفيرونت. نقدر في فيديو اخر نوري لكم كيفاش نوتوريزيو لي يعني بلوتو لي بورم. هنا بور لو مومون اون فا لو ديزاكتيفي. ابري في لافونير اون بو فوار كومون اون بو لو كونفيغور يعني اون اوتوريز لي زابليكاسيون اللي حنا باغينهم في الاس او لينكس. عاوتاني غادي نشوفوا كومون désactiver le pare-feu لان في الاصل ماشي شاك سيرفر كيكون اكتيفي فيه البارفو. كيكون عندنا ان سيرفر هو كيجو لو رول نتاع السيرفر يعني بارفو وكيكون عندنا دي ديتيكتور دانتروزيون وشاك سيرفر يعني هنا كان ديزاكتيفيو. يعني هنايا يعني كيكون اون ستركتور اللي بيان يعني سونتراليزي ماشي شاك سيرفر اكتيفيو فيه البارفو. تاع هذا البارفو من بعد نشوفوا نديروا دوطخ فيديو لا بغيتو نهضروا عليهم كومون اون اوتوريز. Alors, on a changé le nom de la VM, comment désactiver le SE Linux, comment désactiver le pare-feu. Alors, on a dit fixer adresse IP. Bon, bien sûr, le compteur V4, ok, ou fixer, cinquièmement, bien sûr, fixer adresse IPv6. Voilà, هادشي اللي غادي نشوفو دابا actuellement. On va commencer بالchangement تاع la VM. Déjà راني ملونسيا la machine virtuelle. Alors récupérons, on va agrandir شويه l'affichage. هنايا نحلو التيرمينال تاعنا. Bien sûr باش ملي كنديرو une modification que ça soit نبدلو le nom ولا نديزاكتيفيو البارفو ou bien نفيكسو l'adresse IP خصنا نكونو déjà root. Donc كاين plusieurs façons اننا نقدرو نديرو sudo ونكتبوا لي كوموند. سينو نقدروا ديريكتومون نكونوا روت. وانا في لو كان تاعي غادي ندخل ديريكتومون في روت وغادي ندير اس او تيري اي فوالا ندير المود باس تاعي تاع روت وقف. لاحظوا من عرفت راني في روت خصني نكون دياز في انني دولار سيتادير انني ان سامبل يوتيليزاتور. با اون فا كومونسي اولا لا بروميير دي شوز غادي نبدلو لو نو نتاع لو نتاع لا في ام تاعنا. الوغ بور شونجي لو نو هنا كنمشيو un fichier qui est host name. وهذا le fichier host name le chemin تاعو c'est /etc qui compte le dossier etc وسميتو host name. voilà. alors كندخل لهذا le fichier le modifie يعني نكتبوا السميه تاع le nom تاعنا مثلا اللي جديد. مثلا نعطي par exemple je vais changer le nom par exemple je vais donner le nom par exemple je ne sais pas مثلا FPT. d'accord. par exemple je vais donner le nom comme nom تاع la machine. alors غادي ندخل هذا le fichier غادي نحلو غنمسح السميه القديمه je vais modifier le nom وموراها obligatoirement ملي كنبدلو un nom il faut redémarrer la machine pour la prise en compte. d'accord. c'est ça لان ملي تنبدلو السميه تنغوديماريو عاد كياخذ en considération هذا le changement. فوالا. الوغ هادشي اللي غادي نديرو نحلو لو فيشي. هنا غادي نخدمو ليديتور دو تكست نتاعنا فيم. الوغ فيم باش نحلو لو شيما اي تي سي هوست نيم فوالا. هنا غادي ندخل في الاصل عندي انتيك فوالا غادي نمسح وغادي نردو او اف بي بي تي. je vais enregistrer #2.w pour enregistrer. هنا الا لاحظتوا راه توجور مكتوب عندي هنا انتيك
pour la لو كان غادي ندير لا كوموند هوست 2 غادي نلقى توجور لو نون il n'a pas changé لانني خصني حتى نغوديماري لا ماشين عاد لو شونجمون يتاخذ اون كونسيديراسيون. Alors pour redémarrer la commande reboot ça va redémarrer. وابخي لو ريديماراج من غادي يعني نحلو التيرمينال غادي نشوفو بان لو نو تبدل لينا اون او اف بي تي. Ça prend pas beaucoup de temps le redémarrage في سانتوس. Voilà. نكبل l'affichage باش يبان لكم mieux. Voilà, affichage normal. Voilà. Déjà regardez هنايا déjà هنايا entre crochets حنا كنعاود نكتبوا او اف بي تي يعني لو نون من هذا سي لو نون ديوتيليزاتور با لو نون تاع لا ماشين ولا سميتها او اف بي تي باش نتاكدوا غادي ندخل انا ديريكتومون في روت. غادي نكتب لا كوموند هوست نيم. هاد لا كوموند هي كتافيشي لنا لو نون تاع لا ماشين. فوالا راه مكتوبه دابا او اف بي تي. يعني لا بروميير فاز حنا درناها. لا دوزيام ايتاب اننا خصنا نديزاكتيفيو اس او لينكس. الوغ بور افيكتوي هاد لا مانيبيولاسيون هنايا بور ديزاكتيفي الاس او لينكس فين كنمشيو لواحد الفيشي اللي سميتو config. وهاد الفيشي سميتو config كاين فوق واحد الدوسي اللي سميتو اس او لينكس وداك الدوسي اس او لينكس كاين فوق ان دوسي اللي هو او تي سي. الوغ لو شومان سي او تي سي اس او لينكس سلاش config يعني لو فيشي سميتو config. فوالا هذا هو لو فيشي. نديرو هذا بان اوتر كولور باش يبان لكم. فوالا هذا السميه تاع الفيشي وهذا. فوالا نحلو هذا لو فيشي. اون فا اوفرير هذا لو فيشي وغادي نفتشو في لا لين اللي مكتوبه فيها اس او لينكس اون ماجيسكول. الوغ كتكون مكتوبه اس او لينكس داكور كتكون باغ ديفو ايغال اون فورسين يعني اون كونفيغوراسيون اون فورسي. حنا غادي بور لو ديزاكتيفي بيان سور غادي نكتبو ديزيبل. فوالا و بيان سور كيما هنايا لو ريديماراج تيحتاج موراها ان روبوت ميم كونط اون ديزاكتيف الاس او لينكس كنحتاجو ان روبوت. فوالا حتى هو تيحتاج ان روبوت يعني تيحتاج لو ريديماراج. يعني هنايا كندخلو لو فيشي كنديرو هنا كندخلو لو فيشي كنبدلو كيما شفتو بدلنا لو نون كتبنا هنايا لو نون او اف بي تي موراها درنا ان روبوت. يعني هنا كنا درنا فوالا هنا دياز فين باش حلينا لو فيشي وهنايا غادي نديرو ان روبوت. باغي هنايا غادي نيديتيو لو فيشي نتاعنا فيم بليديتور دو تكست فيم بيان سور نكون روت لان الا ما كنتوش ماشي عطيني لو دروا تاع الموديفيكاسيون نبدل هاد لا لين اي فوالا وموراها ندير واحد obligatoirement il faut effectuer un robot باش ياخد en considération le changement. يعني deux choses في هاد la configuration de base تحتاج le redémarrage هي le nom et SE Linux. Alors on fait la manipulation نديرو vim نديرو affichage en plus باش يبان لكم mieux. alors ندير vim etc SE Linux config. voilà config هاي تحلينا كما شفتو هنايا عندي هاد السطر هنا راه شارحين هادو اللي ما ديال قبلهم سي دي كومونتير اللي اكسبليك. يعني ها هي انفورسين فوالا لا سيكوريتي لي انفورسي كاينه بيرميسيف وكاينه ديزايبل. الوغ انا هاد السطر غنمشي وغادي جو في موديفيي انفورسين باغ ديزايبل يعني ديزاكتيفي. Voilà, installé, j'enregistre. Ou bien sûr, pour la prise en considération, la modification, en compte la modification, il faut redémarrer, c'est reboot. Voilà. هي normalement من الأحسن إلا كان مثلا عندكم في les questions أنك tu changes le nom ou tu désactives le SE Linux يعني tu changes le nom ومراها tu désactives le SE Linux عاد tu reboot. Comme ça te fait gagner du temps يعني تتربح الوقت. le temps اللي غادي يديماري حنا غادي نمشيو هنا ونشوفوا كيفاش كنديزاكتيفيو البارفو. الوغ بور ديزاكتيفي البارفو عندنا دو زيتاب. ليتاب 1 اننا اون فا لاريتي يعني اول حاجه جو في اريتي
le pare-feu. Alors, l'arrêté et dans la commande, on va utiliser système CTL. Alors, la commande système CTL, هي اللي احنا خدامين بها actuellement في la version. ما قبل كانت une commande يقولها service ما بقيناش في سانتوس 7 و سانتوس 8 ما خدامينش بها دابا actuellement. Alors, هنايا alors système la commande bon bien sûr ce que تكون route pour faire de la manipulation. Alors système CTL pour arrêter كنديرو stop espace stop وهنا خصنا نديرو السميه السيرفيس تاع البارفو نتاع اس اولوني نتاع باردون تاع سانتوس. الوغ سميتو فاير وولد. ما قبل كان اي بي تيبلز، اي بي تيبلز ما بقاش، يعني الا بقيتي تلقى في لي دوكيومون قدام اي بي تيبلز ما بقاش. الوغ سميتو فاير وولد. الوغ فاير وولد و يفو با اوبليي لو تي كتعني لو ديمون داكور. هذا هو السيرفيس. هنا اون فا لاريتي. الوغ بور لا كاينه اريتو كاينه ديزاكتيفي في الديماراج. الوغ علاش الا اريتو دابا غادي تاريتا، ولكن غير نغو ديماري ما ماشين غادي تلونسا في الديماراج لان البارفو كونفيغوري باش يديماري مع لا ماشين. الوغ خصني الا بغيتو ما يبقى ليش غادي ناريتيه وموراها خصني جو في لو ديزاكتيفي او démarrage d'accord. من غادي هادي بور فير سا توجور سي لا ميم كوموند هي اللي كتجيري لي سيرفيس. كاين غير سيستم سي تي ال سيستم. ما قبل كانوا عندنا دو كوموند جمعت السيستم سي تي ال عوضت سيرفيس وعوضت واحد لا كوموند يقول لها تشيك كونف، يعني عوضتهم لي دو. الوغ سيستم سي تي ال هنا من نبغي نديزاكتيفي غادي ندير ديزايبل ونكتب السميه نتاع السيرفيس نتاعي اللي هو فاير وولد. Alors, Hadi, elle permet de stopper le pare-feu. Voilà. Et celle-là, elle permet de désactiver le démarrage. Voilà, on va effectuer la manipulation. Voilà. On accepte. هنا بيان سور ما تنحتاجش نغوديماري لا ماشين لان يسيفي انني غير اريتي لو سيرفيس. يعني هنا هاد لا مانيبيولاسيون ما تحتاج تغوديماري لا ماشين من جديد. اللي تيحتاج هو الشونجمون تاع لو نو اي اس او لينكس. هادو هما اللي جوج كيدومونديو اننا نغوديماريو. انا جاغروندي ان بو لافيشاج. فوالا الوغ اس او بيان سور نكون روت et voilà ندير الاخر السيستم système CTL وندير stop pour arrêter le pare-feu. Alors firewall et voilà la même commande. La différence, je vais maintenant écrire disable باش pardon باش يتاريتا في يعني ديزاكتيف الديماج. لا لوجيك ديجا خصو يكون كاتب لينا ان ميساج هنا. انا غير حيت في هاد لا ماشين راه ديجا عندي ديزاكتيفي. الوغ سي تو افي ناتورال الا من ديروا هاد لا كوموند يخرج لكم هنا ان ميساج و انفورمون كون كوا راهم ديزاكتيفي. الا بغينا نشوفوا ليطا نتاع البارفو الوغ نديروا لا كوموند لوبسيون ستار. الوغ هنايا شفتو ها هو كاتب كيقولك اكتيفيت ليطا نتاعو الى اناكتيف الى ديد يعني الى مور. فوالا هادي في لا بارتي نتاع ديزاكتيفي البارفو. الوغ لا فيكساسيون دادريس اي بي غادي ندير واحد لاباج جديده هنايا. الوغ غادي نبديو بور فيكسي ادريس اي بي ونديرو في 4 داكوغ. هادي سي اون كيسيون ديما تطحط ليكم في البراتيك، يعني كو سوا الاي بي 4 ولا الاي بي 6 يعني ضروري هادي كيسيون كو سوا لو جور اللي غادي دوزو تسنى كتحط لا فيكساسيون. الوغ اون ادميتون غادي ناخدو ان اكزومبل ونخدمو عليه. الوغ ديجا بور فيكسي لادريس اي بي كنديروها في ان فيشي، يعني لا فيكساسيون كتندار في ان فيشي يعني بحال اللي كنا خدمنا قبيله يعني في ان فيشي. هاد لو فيشي الشومان تاعو هو هذا، يعني باش نفيكسيو لادريس اي بي. فوالا غادي نشوفوا ديجا فين الخدمه كتندار في ان فيشي داكوغ. ومن بعد غادي نخدموا على ان اكزومبل وهو اللي غادي نديروا به يعني لو تيست. الوغ لو فيشي هو او تي سي كيف او تي سي فواحد الدوسي خو سميتو 6 config دوسي خو سميتو نت work ريب تيست. لي سكريبت اللي ان بلوريال كاين لو اس وكاينه اي اف سي اف
IFCF GEN هنايا كتكون لو نو هنا نو de la carte alors de la carte هنا كتكون السميه تاع لا كارت ريزو دو لا كارت ريزو داكور. alors لو شومان هو هذا اللي تقدر تموديفي هنا اللي كتقدر تبدل هي هذه. alors مين انا غادي نريكوبيري هاد لو نون تاع لا كارت باش نلقى لو نون تاع لا كارت بيان سور بلا كوموند اللي هي تافيشي لي بارامتر. alors لا كوموند باش نشوف فيها شنو هو لو نون تاع لا كارت هي لا كوموند if config. ويندوز كنديروا اي بي كونفيغ في لينكس اف كونفيغ. الوغ مي غادي تافيشا ليا هنا لي زانفورماسيون هنا غادي نعرف السميه تاع لا كارت باش نعرف شكون هي اللي غادي نحلها وندير لها لا موديفيكاسيون. اون جينيرال لي سيرفور ما تكونش عندهم اون سول كارت ريزو. هنا انا سي اون ماشين فيرتوال عندي غير اون سول كارت ريزو مي اون رياليتي كيكون مينيموم عندنا واحد 4 تاع لي كارت ريزو في لي سيرفور يعني كيجيو ديجا باغ ديفو كيكونوا عندنا هكا 4. الوغ دوكو سي تو افي ناتورال اننا خصنا نعرفوا من هي اللي غادي نديروا لها لا فيكساسيون. alors من كنحلوا هذا الفيشي عندنا دي زانفورماسيون اللي خصنا نبدلهم غادي نشوفها معكم ديراكتومون في لا براتيك. alors غادي نخدموا على واحد ليكزامبل مثلا اكزامبل اون فا فيكسي جو سي با نديروا واحد لادريس اي بي اللي هي مثلا جو سي با ناخذوا ليكزامبل البلو سامبل 192 168 باغ اكزومبل une adresse IP 2.3 داكوغ نديرو سلاش 24 سيتادير ان ماسك اللي هو سلاش 24 نقولوا باغ اكزومبل عندها واحد كاين واحد عندنا واحد باسريل اللي هي باغ اكزومبل 192 168 2.3 غادي نوريكم لا كونفيغوراسيون بازيك يعني حقاش كاين بلي كومبلي كاين دي زوبسيون دو بلس مي لي زوبسيون اللي هما دو باز. ونقولوا باغ اكزومبل عندنا اون ادريس اللي هي دي ان اس اللي هي باغ اكزومبل نقولوا 192.2 مثلا 5 نديرو بوان باش نبدل لكم لي زادريس اي بي. ونقولوا عندنا لو نون دو دومين يعني لان شي مرات تعطيها هاد لانفورماسيون لو نون دو دومين اللي حنا خدامين به هادشي لا علاقه مع السيرفر دي ان سي غير دي زانفورماسيون كندخلهم يعني كوتي كارت ريزو يعني ما تخلطوش. لو نون دو دومين مثلا نقولوا مثلا انتيك بوان لوكال اكزامبل يعني حنايا هاد لو كليون عنده هاد لي زانفورماسيون سويفونت داكور. بحال دابا لو كان غادي ندير مثلا سي ام تي جو نسيباش عندي ديجا شي نو هنايا اي بي كونفيغ دابا مع لوبيراتور ندير اول هنايا لادريس اللي راه عندي دابا ملفات راها انترنت كتدوز ما عنديش انو بنعطيكم غير ان اكزامبل يقدر يكون ان نون دو دومين. خلاص غادي نديروا ليكزامبل من نهضروا على ما كاينش عندي ان نون دو دومين هنايا نو ما كاينش باش نعطيكم ما عنديش لان انا ما كاينش ما عرفتش لو نو يعني هناك هي هذه كتكون اون اوبسيون اللي هي سوبليمونتير يعني تكون عندك لادريس اي بي تاع السيرفر دي ان حتى لو دومين ديالو يعني سي اون اوبسيون اللي تكون سوبليمونتير مي كتحط لكم في لي زيكزام سي بور سا ني درتها لكم هنا. الا بغينا نفيكسيو هاد لادريس اي بي بون نتوما العام اللي داز ملي كنتو قريتو الموديول تاع الاوبن سورس عرفتو لا كوموند اللي كنديروها if config يعني بالان كوموند نقدر نفيكسي لادريس اي بي مي دابا في الدوزيام اني نو الفو لو فيكسي فيشي كونف. الفرق ما بين لا كوموند اللي شفتوها لا بروميير اني ودابا الفيشي كونف ان الفيشي كونف واخا نغوديماري لا ماشين كتبقى لي ديما لا كارت ريزو يعني لا فيكس لادريس اي بي ما تبدلياش. ولكن الا درتها غير بلا كوموند يسوفي غير واحد شويه كتغافريش لا كارت ريزو اوتوماتيكمون كتمشي لي لا فيكساسيون. الا غوديماريت لا ماشين بيان سور كتمشي ليا لا كونفيغوراسيون تاعي. انا غادي نمشيو نفيكسيو هاد لادريس اي بي فوالا اي بي فيرسيون 4 نبداو بها. ندخل لا ماشين تاعي الوغ نحل هنايا هاد اول حاجه خصني نعرف السميه تاع لا كارت ريزو تاعي. فوالا انا عندي هنا اون في ان با جو سي تري بيان انا عندي ديجا اون سول كارت ريزو كونفيغ اف كونفيغ. الوغ مي غادي يعطيني شوف عطاني لو ريزولتا عطاني هنا كيعطينا السميه نتاع لا كارت هنا كيعطينا لي زانفورماسيون ديالها. هنا باغ ديفو راه عندها هادي لادريس اي بي لحقاش راني ماكتيفيا لو نات راني عطاها اون ادريس اي بي اوتوماتيك كتكون لادريس اي بي هي اينات. هنايا عندي اينات 6 يعني ما عندي اوكين يعني اف او 80 نعرفوا بانها هذيك اللي كتعطى اون لوكال. هذه ال او نتاع البوك لوكال وهذه حيتاش راني في الفيرتواليزاسيون سي تو. الوغ دوكو السميه تاع لا كارت ريزون تاعي هي او ان اس 33 هكا كندير نعرفها داكوغ. الوغ سي بون ندير واحد كلي دابا عرفت السميه تاع لا كارت ريزون تاعي. دابا نحل فيشي كونفيغوراسيون الخاص بهاد لا كارت ريزون. الوغ او تي سي 6 config network script network
سكريبت وندير اي اف سي اف جي ونكتب السميه هنا تاع لاكارت. لاكارت عندي سميتها او ان اس 33. الوغ ندير او ان اس 33. هنا غادي ندير اونطري. مي تندير اونطري عندنا هادشي ديجا كاين، يعني سيت لا كونفيغوراسيون دو باز. انا غادي نشرح لكم لي شوز اللي سا فوز انتريس نتوما في لا موديفيكاسيون. الوغ هنايا هاد البوت بروتو، هاد البوت بروتو مي كتكون دي اس سي بي دي، يعني دي اس سي بي ولا دي اس سي بي دو هنايا انا راني غير كنت غلطت كنت درت الموديفيكاسيون كتكون دي اس سي بي. مي كتكون دي اس سي بي يعني سا في دير ان لادريس اي بي غتعطى اوتوماتيكمون، يعني اون اوبتيان اوتوماتيكمون اون ادريس اي بي. ولكن انا نبغي نفيكسيها. انا مي نبغي نفيكسيها كنمشي لهاد لوبسيون فين كاين بوت بروتو، كنمسح هاد دي اس سي بي ونكتب فيها ستاتيك، يعني هذه هي. موراها عاوتاني لوبسيون كي مانتيريس انا لوبسيون خصني شوف ديجا هنايا راكو دخلتو لقيتو سميه تاع لاكارت هي ان اس 33، يعني حنا نيشان هاد الاون بوت. هاد الاون بوت لان في الاول غادي تلقاوه نو. هنا شو كتعني؟ كتعني بان لاكارت ريزو اللي ديزاكتيفي في الديماراج، يعني غير تغو ديمارا كديزاكتيفي. لا، انا خصها تغو ديما تاكتيفا لي في الديماراج، خصها تكون يس. انا غير راني موديفيتها باش انستاليت لي سيرفور. الوغ هنا كتكون هي باغ ديفو، ملي كديرو سانتوسات كتكون باغ ديفو كتكون ايكال ان. الوغ هادي كنديرها يس بوغ اكتيفي الديماراج نتاع لا كارت ريزو مع الديماراج نتاع لو سيرفور. هنا باش نفيكسي لادريس اي بي كنزيدو وديما دو بريفيرونس، يعني نصيحه من تبغيو تاجوتو اون اوبسيون في ان فيشي دو كونفيغوراسيون ديما زيدوها في الاخر، يعني في الاخير في التالي. الوغ ندير اي بي ADDR. هذه هي لوبسيون باش نفيكسو اون ادريس اي بي. كنكتبو اي بي ADDR ايغال ونكتبو هنا لادريس اي بي نتاعنا. الوغ قلنا لادريس اي بي ليكزومبل 192.168.2.3. وراها هاد لادريس عندها واحد لو ماسك. ضروري المينيموم اننا انديكيو الاي بي والماسك. الوغ ضروري النت ماسك. مي تعطي لادريس اي بي ضروري تكتب الماسك. الوغ باش نكتب الماسك كنكتب نت ماسك، كنكتب بالماجيسكول ونكتب لها هنا حيت عندنا سلاش 24 هي 255.255.255.0. داكوغ. موراها انا عندي اون بليس عندي لا باسرال. لا باسرال تقدروا ديروها في هذا الفيشي، سينو تقدروا ديروها في ان اوتر فيشي. يعني كما قلت لكم في هذا الفيديو درت لكم لا كونفيغوراسيون لا بلو سامبل افير. الوغ لا باسرال كنكتبوا جات واي، تكتب جا تو واي، يعني هنا بزاف كتغلطوا فيها. جا تو واي هكا كتكتب، ولا الجات واي. هنايا قلنا حنايا لادريس اي بي هي 192.168.2.1. الوغ عندي هنايا حتى الدي ان اس. الدي ان اس يمكن لي ناجوتيه في هذا الفيشي باش نجيكم نيشان. اون بو لاجوتي هنا كنكتبوا واحد لوبسيون كنكتبوا دي ان اس ماجيسكول ان ايغال. ولكن ايتون دوني نتوما ديفا في لي زيكزامان كدوزو على حساب لو سيرفور دي ان اس، خصكو ضروري نديرو غادي نفيكسيو لادريس دي ان اس في ان اوتر فيشي اللي هو ريزولف بانكو بور دي ريزون على حساب لي كيسيون تحطوا لكم في ليكزامان. مي كاين بوسيبيليتي انني نديرها حتى في هذا الفيشي. وحنا اون فا ساريتي لا. هنا غادي نديرو لادريس اي بي ADDR، نحطوا لادريس اي بي نتاعنا، نكتب نت ماسك ونكتب الماسك ديالي جيت واي وندير لا باسرين نتاعي. بيان سور الاون بوت راه عندي ايس، وبيان سور البوت بروتو ستاتيك. الا خليتو هذه دي اس سي بي راه ما غاديش هو يقرا لكم هاد لي زانفورماسيون. الوغ خصو يكون ستاتيك باش يولي يقرا لكم هاد لي زانفورماسيون. منين نسالي هاد الشيء غندير انشاب وندير اوبسيون يعني نسجل. موراها غادي نغوديماري لو ريزو. حتى نغوديماري لو ريزو عاد نمشي نفيكسي دي ان اس، لان الدي ان اس يديبون با بهذا الفيشي الطريقه اللي غادي نشوفوها حنايا دابا. الوغ غادي نغوديماري الريزو ضروري، لان شوفوا لينكس كي خدام نموديفي ان فيشي خصني ندير ان غوديماراج. يا الغوديماراج تاع لا ماشين في لوكا كيما شفنا تاع لو نو ونتاع الاس او لينكس، يا الغوديماراج غير ديال السيرفيس. هنا في هاد لوكا غادي نحتاجو نغوديمارو غير السيرفيس ديال الريزو. يا كي لا كيسيون تبوزا سيرفور ريزو، يا كتبوزا لكم سيرفيس ريزو. مهم اوبليغاتوارمون خصكم مور ما تموديفيو الفيشي دو كونفيغوراسيون تاع لا كارت ريزو il faut redémarrer. C'est obligé. Sinon, le service ما غاديش يقرا هاد لا موديفيكاسيون. Alors, pour redémarrer, toujours la commande système ctl ونديرو restart pour redémarrer restart. Alors, le service réseau سميتو network بكل بساطة، يعني réseau network وندير انتر. الا ما كنت غلط في الفيشي تكوف ما تيعطينيش، ولا ما عطاني اوكين ايرور يعني كيولي لي هنا يعني راه مزيان. الا عطاني شي ميساج يعني راه كيكون شي ميساج ديرور. الوغ باش نتاكد بان راه تفيكسات ليا لا كارت ريزو اف كونفيغ ندير اف كونفيغ. هنا تقدروا ديروا غير اف كونفيغ، سينو الا بغيتو تافيش لكم غير لا كارت ريزو نتاعكم عندنا ما نديرو البوك لوكال نكتب اف كونفيغ وندير السميه د لا كارت ان اس وندير 33
سميه لا كارت ريزو تاعي فوالا ها هي تعطاتني اينيت ها هي الفيكسات ديال لادريس اي بي فوالا ها هو الماسك نتاعي. الوغ نمشي لان قلنا ليكزامبل قلنا عندنا لا باسكال وعندنا حتى لي زانفورماسيون تاع السيرفر دي ان اس اللي غادي نورمالمون يديرنا لا ريزوليسيون دو نو. الوغ هنا غادي ندير فين وكنمشي هذا كيتخدم في ان اوتر فيشي كيتخدم في ان فيشي اللي هو سميتو انا نشرح لكم لا بارتي دي ان اس. نقدروا نديروه كلشي قلت لكم في هذا الفيشي مي دو بريفيرونس تمثلوا بهاد لا ميثود نديرو في او تي سي ولو فيشي سميتو resolve.conf. على etc.resolve.conf كندخل هذا الفيشي وغادي نكتب لادريس اي بي نتاعي ديال الدرس ولا تعطات لي حتى السميه تاع الدومين نكتبها حتى هي فوالا. الوغ هنايا نحل الفيشي vim etc resolve.conf ندخل كي يكون خاوي فوالا غادي ندخل هنايا و جو في اجوت. الوغ باش نكتب لو نون دو دومين كنكتب خصني ضروري يفو اكريغ هنا خصكم تكتبوا باش تكتبوا لو نون دو دومين كيكتبوا سيرش. الوغ سيرش وندير لو نون دو دومين حنا قلنا سمينا انتيك بوان لوكال. هادي سي اون الي اوبسيونيل الا تعطات لكم الفو لا فير الا ما تعطاش نديرو غير لادريس اي بي. الوغ باش نعطي لادريس اي بي كنكتب نيم سيرفر لاصقه ما كاينش اسباس نيم سيرفر ونحط لادريس اي بي نتاعي تاع السيرفر دي ان اس. الوغ قلنا هي 192.168.2.5 فوالا هادي هي في اون رونسين لو سيرفر. مي كنديرو هنا هاد لو فيشي ما تيحتاج اوكان ريديماراج يعني سي بري اون كونت يعني ما تنحتاجوش هو سول فيشي اللي ما تيحتاج اننا نريديماريو ان سيرفيس مي كنموديفيو فوالا. Voilà, هذه هي لا بارتي بور فيكسي لادريس اي بي ونديرو لو دي ان اس نتاعنا فوالا. هنا غادي نمشيو دابا باقات لنا لا ديرنيير ايتاب اننا نفيكسيو اون ادريس اي بي ولكن اي بي فيرسيون 6 سي لو ميم فيشي سي لو ميم برينسيپ تاع لو ميم فيشي. هنا غادي نشوف لكم انا في الاي بي 6 بالنسبه لكم غادي ندير لكم غير الفيكساسيون تاع لادريس اي بي و الباسكال وحتى الدي ان اس ريفيا اون ميم يعني تا هو كدير له نيم سيرفر كتعطي لادريس اي بي. في كوتي ملي نخدمو في etc.resolve.conf ما كاينش فرق بحال اي بي 4 بحال اي بي 6. الوغ نمشيو نوفو ولا نمشيو نيش لا ميم شوز كيما قلت لكم كنخدموا في لو ميم فيشي. وهنايا باغ كونط لداخل ملي كندخلوا كيكون لا موديفيكاسيون نخدموا على ليكزامبل باغ اكزامبل نخدموا على ان اي بي عندنا مثلا اي بي في 6 مثلا نقولوا لادريس اي بي je sais pas ناخذ un exemple simple 2001 2.8 dB le plus connu en minuscule 8 dB 2.2 par exemple 3 slash 64 d'accord. نقولوا par exemple عندنا الباسكال par exemple باسكال تكون حتى هي واحد 2001 2.8 dB 2.2 par exemple 1 voilà. و pour le DNS كما قلت لكم لا ميم شوز. باغ كونط لادريس اي بي باسكال ماشي بحال لا بارتي دي ان اس كيما الاي بي 4 كيما الاي بي 6. باغ كونط هنايا نو كاين فرق. الوغ ندخل الفيشي دو كونفيغوراسيون اون ترافاي توجور في لو ميم فيشي دو كونفيغوراسيون مي ا ديفيرونس لي زوبسيون ماشي هما ماشي بحال بون جو بونس نزيد نافيشي اون افونس باش يبان لكم. الوغ نحل الفيشي نتاعي تاع لا كارت ريزو نتاعي سلاش او تي سي. لاحظوا دابا هنا اينات 6 هادشي اللي عندنا داكوغ. غادي دابا نفيكسيو لادريس اي بي فوز الي فوا او تي سي سلاش قلنا 6 config network تيري سكريبت و لا اس اي اف سي اف جي وهنا تكتب السميه ديال لاكارت ريزو اللي عندي هو في لوكان تاعي ان اس 33. تنحلو بيان سور ملي تنبغيو نفيكسو لادريس اي بي راه ستاتيك خصها تكون هادي ستاتيك بيان سور الاون بوت يكون يس. هنا نقدر يعني لي كارت ريزو دابا اليوم يسيبورت الاي بي 4 والاي بي 6 اون ميم طون. الوغ نقدر نخلي الاي بي فيرسيون 4 ونقدر نزيد الاي بي فيرسيون 6. الوغ هنايا باش نحطو لادريس اي بي شنو هي لا سانتاكس كيل فو يوتيليزا. الوغ كنديرو اي بي بحال هادي بحال لا ميم شوز كو الاي بي 4 غير كنزيدو في 6 ونزيد عليها دي ار يعني بحالها بحال اي بي 4 على ديفيرونس انني نزيد في 6 باش نانديكي بان سي اون فيرسيون 6. الوغ هنا كنديرو لادريس اي بي اللي عندنا قلنا 8 دي بي
2 بوان جدي 3 ضروري يفو انديكي لو بريفيكس هنايا عافاكم يعني الله يرضي عليكم يفو انديكي هنايا لو بريفيكس يفو با لوبلي لان النوسيون تاع لو ماسك ما كايناش في الاي بي 6 كيما راكم عارفين كاين غير قضيه يعني كاين لا نوسيون دو بريفيكس الباسريل باغ كونطخ الكتابه شويه مبدله الوغ كنديرو اي بي في 6 ونديرو الاندرسكور اللي هي التيري تاع 8 داكوغ ونكتب ديفولت وندير جي دبليو يعني اللي كتعني غاتو يعني اي بي في 6 الاندرسكور تريد الويت ديفولت وجي دبليو ونكتب وندير ايكال ونكتب لا باسرين تاعي اللي هي 2001 في لوكا ليكزامبل اللي حنا خدامين فيه دابا قلنا 8 في بي 2.2 فوالا صافي سالينا نونغوجيستري دبليو كيو نو بور انغوجيستري ودابا ضروري باش يقرا دابا شوفوا لو كان غادي ندير اف كونفيغ انا ما غاديش ما اوكان شونجمون علاش لحقاش خصني نغوديماري باش عاد يقرا الموديفيكاسيون اللي درت دابا غادي نغوديماري سيستم سي تي ال ريستارت نيتورك فوالا ودابا من غادي ندير لا كوموند اف كونفيغ ان اس 33 صبروا ندير لكم واحد ندير واحد كلير باش يبان لنا كلير لا قلنا نديرو سيستم 6 ال ريستارت نيتورك داكوغ نخوي عليا داك اللي الفوق وندير اف كونفيغ ان اس 33 هنا جو كومبرون با علاش متفيكساتش فين التسمية نحل في شيء حنا نقولو غلطت في حاجة وي فوالا انا نسيت الا IPv6 à DTR voilà c'est pour cela IPv6 à DTR انا j'avais oublié le A alors نسجل alors نديرو système 7 restart network ودابا ندير if config ان اس 33 فوالا هاهي لادريس اي بي نتاعها هي تفيكسات فوالا هي دابا تفيكسات لي انت 6 هاهي لادريس اي بي تفيكسات فوالا سي لا فان تاع لا فيديو هنايا سالينا لا كونفيغوراسيون دو باس كيما شوفوا لا كارت ريزو كاين بليزيور فاصون دو فير كاين دوطر اوبسيون بحال النيتورك بحال الهوست نيم كاين با مال دوطر اوبسيون هادوك حنا غادي نشوفوهم يعني في لا كلاس هنا سي اون كونفيغوراسيون بازيك اي سامبل سي لا فان دو لا فيديو allez à la prochaine